ست البيت اللي بتنظف او بتروق او كده، ده نشاطها، ده محسوب شغل من البيت حرقها. نشاط. نشاط جدا تمام. طبعا، ده اعلى نشاط. انا عارفه ان في امهات كتير وانا منهم والله مش بيبقى عندنا لا الوقت ولا يعني ممكن الرفاهيه الماديه ان احنا نروح ندفع اشتراك في الجيم، وفي كتير بتدفعوا الاشتراك بتاع الجيم يروحوا مره وبعد كده ده خلاص ما كتير بيروحوش جدا. تاني. ده حقيقي. بس فممكن نعمل ايه علشان نحقق التارجت ده يعني؟ الرياضة طبعا مهمة جدا، وان انا اشتغل على عضلاتي واحافظ على نسبتها ده مهم جدا. لكن بالنسبة ان انا بحافظ على حرق كويس وعلى دورة دموية كويسة ونشاط قلب كويس، فأي حركة زيادة بعملها في اليوم بتساعدني في ده. يعني مثلا ست البيت اللي بتنظف او بتروق او كده، ده نشاطها، ده محسوب شغل من البيت حرقها. نشاط. نشاط جدا تمام. طبعا، ده اعلى نشاط. المشاوير اللي بنروحها مشي، طلوع السلم بدل ما اخد الاسانسير، لو اركن العربيه بعيد عن مشواري مثلا اتمشى وامشي شويه. شويه او مهم. كده، كل ده بيفرق. مهم. فانا مش لازم اضغط نفسي بان انا محدد مواعيد هروح فيها الجيم، او معايا بارتنر هيلعب معايا رياضه، او لا، مهم. ده ممكن يصعب الموضوع شويه، بالذات بقى على الحامل اللي ناويه تبقى بتتحرك او بتعمل نشاط او رياضه، او على الام اللي لسه عندها بيبي او عندها كذا طفل او كده. ده او اي حد ظروفه مش سامحه، في حاجات كتير قوي ممكن نعملها. احنا لو نزلنا اتمشينا لفينا حوالين البيت كده نص ساعه، ده هايل. المشي حلو جدا، مش للوزن بس، للصحه العامه.